هو يقول يا شباب وداعا، من حسن طروف الجسم ما ينبعن، ترى قد تربح يا شباب وداعا. المهم المذيع عاد هو يخرف عنه، قال قلت صفر تربح يا شباب وداعا، من يوم انحشن ظروف الجسم ما ينباعا، صفرت تربح يا شباب وداعا. تأثرت من الكلام اللي سمعت، يعني كلام موثر هو عاد ما قلت لك كلش. وقلت يا شباب الشيب اللي وادعك ناظر معاك عجيب، يا طول ما سافر وروح جيب حمول من صعيدي فوق حي الطاعن، ويا طول ما ديرا عليه جليب وفرغ وجاشي الاثنين ارداعا، وهابتين ياما من ربيع الخايب كلوه بنواجع ينزلن يتراعا، ما طاقهن فتين جاب غبايب بينهم ولا تسمع شوايع شاعا، وذوادهم يلاقنك تقول كتيب وما عمرهم بين المعاطن ضاعا، ومعاهن تريس صغار لطم العيب وارواحهم رخيصة دونها ينباعا، وبهاي جوبه كان سنين جديب للخالي اللي مجد للخالي، بهاي جوبه كان سنين جديب للخالي اللي مرجع يجوهن جاعا، وكمين هود فيه تقول ثالث رايب بعد جيت الرواد له يداعا، وكمين قور كيلون السحاب الذيب قطعهن الحيج وهو خطاه سراعا، هاللي اليوم حالتنا عليك مصايب من البيت يظهرن الشمس ما استطاعا. سافرت تربح يا شباب وداعا، من يوم ظروف الجسم ما ينباع.